عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا تاني فيديو إلي على اليوتيوب، فماني عارفين شو بدي أعمل محتوى، ف يعني راح فوت هك 7 دقايق أو 8 دقايق، راح فوت هك 4-5 دقايق وارجع اطلع وبخلص الفيديو. يلا خلينا نبلش. هاللعيب وماني يعني noob نفس الوقت. يعني راح العب دقان 3 وراح افوت. okay، هون كان نت كتير قوي لدرجة مش طبيعي، قد منه قوي النت يعني. بلشت انتقل من مطرح لمطرح، رجع قتلتني كانجارو، فراح احذف هذا الفيديو. اي what the hell. طب هلا في وهلا ايه خلص هروب. عم شو ال lag؟ شو النت ايه ده؟ تمام. ابلع يا رونالدو. جبت رونالدو. طلع. تعال حبيبي تعال. حبيب الله مديك. طير طير. Easy. Okay. اسمه Free Fire. غير كده Free Fire غلط. بس Fire صح. Free هتلاقيه وحدي. ليش عم اعمل حالي بايظ احكي انجليزي؟ يلبي. عفوا قصيت بس الفيديو كرمال أم عيطت. Okay، هون بس على شوي التليفون هاد حطولي 10%. يلا. Easy. يلا خليني تحمل شو ليه ده؟ احا. بدي shield. تعال هنا يلا. احا. وهنا عباسي ريكس اكتشف انه جاب العيد. اغبى موتي مت بحياتي يا الله. كم بدي اعبي دمي ما لحقتش. احا. ماتت قبل. Oh my god. بيي، تعالني لاري. Hell no. Okay، ده ياخد دقيقة كرمال صور فيديو 10 دقايق. يلا بسرعة. Nice، حد بدي كسر الراس، بدي اربح حد اسرع. حد الإبرة كتير مفيدة لستيف. الله، ليش ما تاخذي؟ طيب. ليش عم تدمج؟ ليش عم تدمج؟ هلا. عب عب دم كمان. تعال هون. ايه كيف دمجتني. الله، ليش ما اتاخدت؟ ايه بر بلعن وجهه. تعال هون. ايه تغلط وياه. I'm dead. I'm dead. لا لحظة. تمام. أما كيف صاير؟ اي ايوه حول عني. هذا الوقت الغلط، أحد قتلتني دون. وهيك وصلنا لآخر الفيديو. كنت أنا ضيعت لكم وقتكم هيك على الفاضي، ومع السلامة.